السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم بنات معايا اليوم في قناتكم سعاد للطبخ والحلويات. نرحبوا بالبنات القدم ونرحبوا كذلك بالجدد، ونقول لهم بارطاجيو الفيديوهات كي تعم الفائدة. عندنا المشلوش القسنطيني، يعني كيما راهم يديروا الغاشي كامل، بنه ما شاء الله تحفة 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 تحفة. انا كنت راح نديرو الحق قبل في ايام المولد، في المولد، ولكن ما كفانيش الوقت لاني كنت حضرت سما الشخشوخه هذه من قبل. انا يعني ما حضرتوش خاصة يعني بالمشلوش ولا، كنت درت المحجوبه لاختي تشهاتها، وانا نحب كي يقعدوا لي حبيبات نديرهم شخشوخه كيما هكا. يعني الحق كنت راح نفطر بهم عادي، ولا كنت رايحة لدارنا نديهم، وليت ما ديتهاش معايا، قلت خليني ندير حاجة. يعني انا كنت سبق ودرتو live، لكن كثير ما ال live تاوعي ديما ما يبانوش مليح، الصورة ما تكونش واضحة مليح، ما على باليش علاش. قلت خليني نعاود نديره لهم فيديو، منها لينا حنا ناكلوه ومنها نستفادوا يعني كامل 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 كامل. المهم كيما راكم تشوفوا، يعني même الشخشوخه كيما راكم تشوفوا، بلاصة خشينه، بلاصة رقيقه، بلاصة طايبه بزاف، بلاصة بيضة. يعني هي الشخشوخه ملازمش طيب حمراء ولازم طيب رقيقه كيما نعرفوا. نحاول نحي الحواشي هذوك كامل، يعني كيما راكم تشوفوا حتى الورق ماهمش منظمين كيما نقولوا، ولكن حبيت نوصل لكم الفكرة اللي ممكن ما تعرفش ديروا ولا تشهاتو وهايبه منه ولا ما على باليش كيفاش. سهل جدا، انا هذه ثاني مرة نخدمه، وفي نفس الوقت اللي باغي يخدم يتصل بيا. نحاول نسوي الوراق تاوعي، نحي لهم الحواشي وبلايص الخشان. كما قلت لكم الشخشوخه لازم تكون رقيقه، تكون منظمة. هذه راهي غير مجرد باش ندير لكم فيديو برك، يعني حتى الكمية راهي قليله، ماهيش اللي جاو خشان، يعني كما راكم تشوفوا ما درتهمش عفوا، والكميه جات قليله، يعني ما جاتش حاجة بزاف. كما راكم تشوفوا نحاول البنات ديروا لي j'aime و abonner للفيديو وبارطاجيو الفيديوهات، واللي مازالت ما اشتركتش في القناة تشترك، نقول لها تفضلي معنا، اكيد راح تلقاي ولو جزء بسيط من احتياجاتك. هنا كما راكم تشوفوا نحطهم فوق بعضهم ونحاول نرولي. بكري زمان كانوا يديروا بواحد السيارة تاع تحديد كيما نقولوا حنا spécial، يعني المشلوش هذا، لكن ديما الطرق تتقدم وتزيد. هذاك السيار شوية كان يجرح اليدين، يعني انني الحق jamais جربته. راح نحي الزايد من بعد نقص ولا نقص كيما هكا شرائط متساوية، ما تكونش عريضة بزاف. كاين اللي يدير بالموس كنقصو كيما المقرطفه، يعني هي بالمقص اسهل. شوفوا كيما هكا الشرائط، لكن بعد كي طاب ما بانتش هذيك البلاصة الحمراء ولا بان كل كيف كيف. ها كيما راكم تشوفوا نحاول نحيه. هنا بعد ما كملتو كيما قلت لكم الشرايط رقاق، هنا اللي باغي تستعملو في نفس اليوم كيما هكا دير عليه شوية مزهر وتكمل خدمتها. انا هنا خبيته، يعني ما استعملتوش في اللحظة هذيك، كونجليتو، درتو في كيس بلاستيكي وكونجليتو. كيما قلت لكم قلت خلينا نديرو للمولد، جاي المولد خلينا نديرو مولد، اسمه فيديو يستفادوا منه الناس كامل، لكن للاسف ما ساعفنيش الحظ، الوقت يعني ما كانش عندي، كانوا عندي طلبيات ما قدرتش نديرو. كيما هكا نحطو في كيس بلاستيكي عادي بدون اي اضافه، ما نديرو والو، شخشوخه عادي كيما نقولوا. هنايا ما تسماش شخشوخات ولا تسمى المشلوش. نقفل عليه مليح ونحطو في المجمد، نهار كي نبغى نخدم به نجبدو خلاص. ها تشوفوا كيفاش. يعني انا هذا كي وزنتو جاني 192 غرام، يعني ماهوش حتى 100 غرام خلاص. تقريبا 200 غرام كيما نقولو. خبيتو ونهار كي بغيت نخدمو معاكم جبدتو. هنا جبدت المشلوش نتاعي، هنا راه مازال جامد، يعني كيما تلاحظوا حتى ما يجمدش كيما نقولوا حنا، يجمد هكا طول طول، ولكن المهم كان في المجمد. انا لكم كي كان جامد، دركا خليته يعني ركح هكا شوية برك، même pas 5 دقائق 10 دقائق يولي عادي، خاصة كانت الكمية قليله. ها تحل من بعضها عادي، يعني ما كانش حتى وكأنه هذا وين درتو كيما نقولوا. لازم نذوق شوية لا غالب. دركا راح كيما نقولوا حنبخو بالمزهر، يعني قسم غرف كبير هكا، يعني هو المشلوش يعني القسنطيني، يعني الصحيح كيما نقولوا، يطبخ بماء الورد المقطر، هذو هما اللي يبخو به، ماهيش بالماء الزهر. لكن حنا بما انه الماء الزهر مش متوفر عندنا، نديرو عفوا بالماء العطر، ماء العطر راحت لي، مش متوفر المقطر، نديرو بماء الزهر عادي، واللي متوفر عندها تخدم به، ما كان حتى مشكل. هكا وجابني يسخن ما شاء الله، ونحطو يفور في الكسكاس. كاين اللي يدير مثلا الكسكاس تاعو شوية كبير، يحط كيما نقولو حنا الفرشيطه زوج ولا ثلاثة، ومن بعد يحط يقولك ما يلصقش. انا الكسكاس تاعي راح ندير معكم التجربة هذه، لكن الكسكاس تاعي صغير ما جاوش الفراشط، درتو هكذاك يعني وما لصق ما والو عادي. كاين اللي يفوروا المرة الاولى ومن بعد يحطوا يديروا مزهر ومن بعد يزيد يفوروا المرة الثانية، وكاين اللي يفوروا فرد خطره برك كيما راح ندير انا معكم اليوم. يعني كاينين الطرق، كل واحد يعني نفس النتيجة والطرق مختلفة كما يقولوا، كما يقول كل الطرق تؤدي الى روما. هنا بعد ما حطيتو كي نشوف الفار هذاك بدا يطلع، كاين اللي يحسب 2 دقائق، كاين اللي يحسب حتى ل5 دقائق وينحيه، تكثرولوش بزاف باش ما يتعجنش، خاصة كي تكون كميات كبار الواحد لازم يعسهم. انا هنا كمية قليله سما ساهله عليا، ونخليه يفور 2 دقائق. انا تبان لي درتلو 3 دقائق. من بعد انا كي تشوفوه كيفو فار، نديروه في قصعه ولا شي الحاجة اللي حنخدمو فيها، او يعني ما لصق ما والو عادي. انا هنا ماني راح نزيد نبخو ما والو، هنا دوك راح ندلو كيما يقولوا الشحور تاعو. كاين هنا المشلوش هذا، انا كي درتو في المباشر كنت قصيتو كيما هكا بالمقص، ومن بعد وليت استرحيتو في الروبو. من قبل كانوا هكا يديروا، يحبوه مفتت، درك عادي يجي طويل. انا الحق قلت انا كيفاش هذا طويل كيفاش يتكل، لكن جا ما شاء الله جاعل كيف، يعني ما حسيتش. هنا الشحور درت فنجان مارغرين، انا كانت عندي ماني، درت ديري المارغرين اللي متوفرة عندك، ذوبتها وزدت لها فنجان عسل. من الاحسن واحد يدير، يقول لك يدير بالزبده صحيحه كيما نقولوا، وديري مثلا عندك ديري كيله زبدة بزوج كيلات عسل. انا هنا درت كيله زبدة بكيله ونص عسل، والنص الاخر كملتو شربات. هذو هما الشحور اللي عادو يديروه دركا، حنا ديما نتبعو واش راهم يديرو الغاشي ونقدمو الاضافة، كل وحده تقدم الاضافة في القناة نتاعها. هكا عادو يديرو، كاين اللي يسخنوه من بعد يميكسيه، وكاين اللي يستعملوه هكذاك. يعني انا استعملته هكذاك، ما يحتاجش انه نضل تميكسي فيه. المشلوش اساسو الجوز، شوف الجوز والزبده الحرة كيما يقولوا، وقد تقدري تستعملي حتى العسل الحر، ديري شوية عسل حر وشوية عسل العادي يعني اللي نشريوه، وتذوبيهم مع بعضهم وتخدمي بهم. واساسو كذلك اسمه الجوز، الجوز كذلك. انا ديما الاضافات عندي، انا نشتي نستعمل اللوز في اي حاجة نشتي نخدم به، يعجبني في البنه، نشتي نضيفو سوا في les tartes ولا كيما في les tartes الكثير يستعملوا البندق والجوز. انا البندق ما نستلطفوش بزاف، يعني يعجبني صح الجوز ونشتي نخدم باللوز، اللوز يعجبني. هنا تشمخيه، تحطي الشحور تاعك هذا تشمخيه مليح. المشل واش معروف انه يشرب، يعني قد ما راح تشمخيه راح يشرب لك، بصح حنا ما نبالغوش، نشمخو بشوية يعني باش ما نعصدوهش كيما نقولوا. كيما هكا انا حطيتو. مثلا تكون عندك مناسبة ولا وعندك كمية كبيرة وجديها كيما هكا، قادرة تزيد تضيفي المكسرات دركا ولا قادرة من بعد كي تسخنيهم، ولا اذا كنتي حتستخدميه في نفس اللحظة. هو يتكل سخون. انا درت له كيما هكا، حطيته ورحت لحقت ربي، رحت دوشت ومن بعد رجعت ليه عاودت سخنته زعما باش نديه سخون. دارنا على الاخر ديتو بارد، الزوج تاعي طول عليا ما جانيش حتى نبرد هو. هنا وليت رجيتو في الصحن هذا خاطر ما راح نعاود نسخنو على حمام مائي موش في الكسكاس. ما سخنتوه في الكسكاس راح العسل وراحت الزبدة. تسخنوه كيما هكا وتحطوه على حمام مائي، تسمى البرمة اللي فورتوه فيها تنحيو الكسكاس وتحطوا الصحن تاعكم. زدت سخنت انايا الشحور تاعي وراح نضيفو. النار تكون قليله كي نعودو نسخنوه المرة الثانية تعود قليله. تسمى الطريقة هذه نستخدموها عند التقديم، مثلا كي نحبو نقدمو المشلوش تاعنا نسخنوه ونقدموه، يعني خاصة في الأعراس والمناسبات هكا اللي نديرو بكميات كبيرة، ولا soit commande ولا تقدم في les boîtes صغار هذوك. مليح يتسخن يتحط في les boîtes وتجي مولاتو تديه وخلاص. تسمى كي ياكلوه سخون ويتكل مع اللبن. هنا يبان لكم راه هو كي مشمخ بصح موش مشمخ لانه راح يزيد يشرب كيما هكا، ونخليه يفور. ça dépend، ممكن 5 دقائق 10 دقائق يسخن. انا سخنته برك، ما كثرتلوش الحق، ما كثرتلوش بزاف، juste ما سخن لي برك ونحيتو. البنه جا ما شاء الله، صدقوني انا كي درتو المرة الاولى والله ما عجبني كيما المرة عجبني تاع الغرس. كاين باش ما ديريش مثلا العسل ديري الغرس ذوبيه مع الزبدة، هذاك عجبني، هذاك البنه تاعو خطيرة، يجي يهبل يهبل يهبل. هذا كي درتو المرة الاولى، انا عباك درت زوج طرق. كي درتو المرة الاولى ما استلطفتوش، يعني الحق ما استلطفتوش بزاف، لكن الخطرة هذه تعلمت، تعايلي تعلمت، جاي يهبل، جاي يهبل، صدقوني جاي يهبل، بمعنى يهبل. دركا راح نعت لكم يعني زوج طرق كيما قلت لكم. ديروا soit في les boîtes مثلا تقدموه عندكم حفلة زيادة ولا طهارة، ولا حبيتو تقدموا هكا في les boîtes يتقدموا. عندكم commande مثلا كيما هكا تقدموا commande كيما هكا تمدوه في les boîtes وتقفلوا عليه عادي وتزينوه. هنا السعر تاعو انا الحق كنت ما نعرفش السعر تاعو، لكن صادف وحطاتو وحده في الفيسبوك amie معايا، سقسيتها دوك على حساب واش درتي المكسرات وعلى حساب واش درتي. انا مثلا بواطه كيما هكا نحسبها ب7000، ولا كان يعني كثرت ما مكسرات بزاف، يعني هي استخدمت غير اللوز برك، انني درت الجوز ودرت اللوز. اذا كان استخدمت يعني كميات كبيرة كيما نقولوا، اذا كان بالجوز برك ب7000، واذا كان استخدمت حتى اللوز وفي التزيين وهذاك ممكن يروح حتى 7000 8000 للعلبه. نحاول نسويه هكا او راح يشرب البنات، غير ما تخافوش. والتزيين اختياري، يعني ماذا بينا نحطو غير الحوايج اللي يتكلوا، ما نكثروش. هنا حبيتو ديروا حفره وتحطوا فيها ما على باليش غرفيه ولا وشي هو هكا، يعني حاجة بريستيج هكا، تحطوا فيها هذاك الشحور هذاك اللي يجيه شايح يسقي هذاك، تحطوه جماعي ونزينوه بالجوز. بغيتو تزينوا بالجوز واللوز، انا خي قلت لكم شري من عند طوفر عندي شتي نزين به. بغيتو تزينوا ما على باليش كاين السكر، انا راح ندير السكر الرطب. بغيتو هنا التزيين اختياري، واذا كانت الزبونه طلبت عليكم هذاك الشيء ديروا لها واش تحب. يعني واش نقول لكم البنات، نكمل نزينو ونعتو لكم يعني واجد مع la boîte هذيك. صدقوني هنا الشمس هذيك ما خلاتنيش نصور، يعني كي جيت ندير les photos ما جاوش طول باهيين، ما جاوش واضحين مليح، ما تبانش شخشوخه صفرا هكا كيما نشوفوها حنا ولا بيضا هكا، تبان حمرا هكا، ما جات. شوف عييت دورت من دورت من دورت من، ما صلحليش خلاص التصوير، malgré moi نصور على جهتي اليمنى، الخطة دي صورت على الجهة اليسرى وما جاش، شوف ما جاش طول باهي. المهم شهيتكم في الجنة، جات تحفة، جربوه وبعثوا لي تطبيقاتكم، راكم متكاسلين خلاص. البنه جا ما شاء الله، يعني صدقوني جا بنين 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 كيما نتوما. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء يعني في فيديوهات اخرى باذن الله. ان شاء الله، ان شاء الله بربي نحاول كل مرة نقدم لكم حاجة جديدة واضافه جديدة. ادعموني برك وما تخافوش، والى اللقاء مرة اخرى.